عليكم، مرحبا بكم في قناة ليديليس ام البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الجاتو دانيفرسير، لو جاتو نمبر كيك اللي كيجي روعه شكلا ومذاقا. بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. دابا ان شاء الله ندوزو للمقادير. ندي 500 غرام ديال الطحين فورس اللي مغربل، ندي 250 غرام ديال الزبده، 200 غرام ديال السكر كلاصي، 3 د البيضات، جوج ديال لي ساشي ديال سكر فاني، وعندي خميره ديال الحلوى اللي غادي ناخذ منها غير نص ديال معلقه صغيره. اول حاجه غادي ناخذ هاد الزبده اللي في درجه حراره المطبخ، غادي نزيد عليها السكر كلاصي، وغادي نزيد عليها السكر فانيلا، غادي نميلونجيهم مزيان بالروبو. نقدروا نستعملوا يدينا، انا غادي نستعمل الروبو. غادي نميلونجيهم حتى يولي ليا الميلونج كريمو. دابا من بعد ما خدمت الزبده والسكر، فوالا هذا هو القوام ديالها. السكر مابقاش يبان لينا نهائيا، فوالا. دابا غادي نزيدها البيض، وغادي نخليها عاوتاني تميلونجا حتى يولي ليا عاوتاني الخليط ديالي متجانس. دابا من بعد ما تخلط ليا البيض مزيان، غادي نبقى نزيد الطحين شويه بشويه، اللي تقريبا الثلث ديال هذا، نخلط بشويه بشويه، غير نخلط، ما نحاولوش نعجنوه. دابا من بعد ما زدت ثلثين ديال الطحين، باقي ليا ثلث الاخر، غادي نزيد خميره. غادي ندير نص معلقه، ما بغيتهاش تخمر ليا، غير شويه. صافي، ونزيد الكميه الاخرى. نحاول ما نزيدهاش كامله، نزيد بشويه بشويه باش العجينه ما تقصحش ليا. دابا من بعد زولت الروبو، كملت هذيك 500 غرام كامله، وكتبان لي بانها مازال محتاجه. زدت هنايا غربلت 50 غرام، غادي نزيدها وغادي نشوف. المهم هي العجينه ديال الصابلي ما خصهاش تدلك، خصنا غير نجمعوها. دابا نبقى بحال هكذا بيدي، نجمعها بيدي وميم طون نعرف القوام ديالها. دابا من بعد ما جمعتها بيدي، زدتها 50 غرام ديال الطحين، يعني هزات ليا في الاخر 550 غرام. تقدر تهز قل، تقدر تهز اكثر، يعني على حساب حجم ديال البيض وعلى حساب الطحين اوسي. دابا غادي نقسمها على جوج. هذا هو القوام ديالها، كتبقى رطبه كتلصقش في اليد. غادي نقسمها على جوج، وغادي نديرها في فيلم اليمونتير. غادي ندخلها للثلاجه. غادي ندخلها للثلاجه، غادي نخليها تقريبا واحد الساعه، خليتها ترتاح مزيان.
عاد نبدا نخدم بها. دابا من بعد ساعه جبت العجينه ديالي، غادي نطلقها باش تعاوني. غادي ندير بابي كويسون، غادي نحط عليها بابي كويسون واحد اخر، وغادي نبقى نطلق فيها بشويه شويه. دابا من بعد ما طلقتها مزيان، طلقتها كامله، فوالا. ندوز السمك ديالها تقريبا واحد 3 ملم، قل من 0.5 سنتيمتر، تجي رقيقه. غادي نقطع نحاول نديرهم بجوج. غادي ناخذ موس مادي وغادي نقطع. كيلصق ليا شويه، غادي نديرو شويه ديال الطحين. غادي نبقى غاديه معاه بحال هيدا، تنقطع لي دو ان ديالي. فوالا كملت بالتقطاع. غادي نزول هذيك العجينه اللي زايده، البلاصه اللي تبان ليا مازال ما نقطعهاش نعاود نزيد نقطعها. صافي دابا الفينيسيون غادي نحاول نزول العجينه اللي زايده بقات ليا في القناه غير بحال هيدا بالموس. ملي زولت الفائض ديال العجينه غادي نزول الكاغط ديالي بشويه، بدا يلصق. نحاول نقادو باش ما يجينيش. دابا بنفس الطريقه طلقت العجينه ديالي الثانيه. قبيله
لصقوا ليا شويه. غادي ندير واحد الرشه خفيفه ديال الطحين، باش تجيني ساهله نزول الورقه ديالي. هاد لو شيفر هادو امبريميتهم في ورقه A4. دونك هنا غادي ندير الزيرو، بنفس الطريقه غادي نبدا نقطع. صافي بعد ما قطعت كاع الفائض ديال العجينه، حاولت ندير الفينيسيون باش يجيوني لي الكوفتي مزيانين. صافي وغادي نزول الزهر. دونك بابيي نزل لينا فاسيلمون حيت درنا الطحين. صافي دابا غادي ندخلهم الفران اللي سخون على 170 درجه. دابا من بعد نوجدوا ليا نتوما شوف كيجيو طايبين مزيان. غادي نديرهم في هاد الفيلم اليمونتير، نقدر ندير كاع بجوج. وغادي نديرهم في هاد لابواط، غادي نحتفظ بهم حتى الغدا ان شاء الله. ما هزيتهمش من الطاوه حتى بردوا، لان في الاول كيكونوا سخان يقدروا يتهرسوا لينا. حيت المونتاج ديال الكاطو خاصو يدار او ديرنيي مومون. انا غنخليه ان شاء الله حتى الغدا. وجيت دابا غير لاباط، وجيت غير لو فون ديال الكاطو. وغادي لويتهم بالفيلم اليمونتير باش يبقاو ليا كروكون، ماشي يبردوا ليا، ما بغيتهمش يبردوا. فوالا غادي نديرهم في هاد لابواط وغادي نكونسيرفيهم حتى الغدا ان شاء الله. دابا غادي ان شاء الله غادي نصايب لا كريم شونتي وماسكاربون. غادي نحتاج 300 غرام ديال الماسكاربون، غادي نحتاج 400 مليلتر ديال كريم ليكيد اونتيير مينيموم تكون 30%. عندي 2 ساشي ديال السكر فاني، وعندي هنا 60 غرام ديال السكر كلاصي. دابا ندوزو لطريقه التحضير. دابا اول حاجه خاص البول والفوي هاد لي برودوي ديالي الماسكاربون ولا كريم ليكيد نكون درتهم من قبل في الكونجيلاتور 15 مينوت 15 دقيقه، نجبدهم او ديرني مومون باش نخدم بهم. دابا غادي نعبر 300 غرام ديال الماسكاربون، عندي هنايا 200 غرام. فوالا 300 غرام. غادي نزيد كريم ليكيد، دابا غادي نمونطي لا كريم شونتي ديالي. غادي ندير فيتاس غير قليله، بقى غادي بشويه بشويه، ونبدا نزيد السكر فاني.
دابا غادي نبقى نزيد السكر كلاصي. السكر كلاصي اللي غربلته حيت كيكونوا فيه ديك الحبيبات، غربلته حتى هو غادي نبقى نزيد بشويه بشويه. غادي نبقى نفويتي او ميم طون نشوف القوام ديالها. هنا كتبان ليا بانها مازال جاريه، مازال كتقطع، دونك نزيد ونبقى نقابلها شويه بشويه. فوالا هذا هو القوام ديالها. صافي لا شونطي ديالي طلعت ليا. فوالا دابا غادي نديرها في لابوش ادوي ونديرها في الكونجيل، غير في الثلاجه، غير في ماشي في الكونجيلاتور، غير في الفريغو، ما بين نحضر لي فروي ديالي. انا غادي نديرها في لابوش ادوي. نحتفظ بها في الثلاجه. دابا بالنسبه للمونتاج ديال الكاطو دانيفرسير ديالي، هنايا اختاريت انايا لي ماكارون، هنايا لي فلور، وخديت لي فلور بروتيجيت لي تيج ديالهم بالفيلم اليمونتير. وهنايا لي فروي عندي الكيوي، عندي اناناس، عندي الفريز، ولي بونبون عندي هنايا دي سمارتيس. المهم كيبقى لكم الاختيار هذيك الساعه شنو كتفضلوا نتوما في لي فروي ولا لي بونبون، يعني اللي بغيتو. فوالا دابا غادي نبدا المونتاج. فوالا كملت لا كريم شونتي، غادي نبدا ندير لي فروي. نحاول ندير غير في الوسط. صافي نبقى غاديه بحال هكا حتى نكمل لي فروي. دابا ملي نكمل الزواق ديالي غادي نحط عليها اختها. غادي ندير عاوتاني لا كريم. صافي دابا ملي كملت لا كريم شونتي ديالي، دابا غنبدا الزواق. الزواق كيبقى على حساب كل واحد كيفاش بغى يزوق. غادي ندير الماكارون، غادي ندير الفريز. الفريز خصو يكون ممسوح مزيان من الماء باش ما يطلقش ليا الماء. نزيد حتى لي فروي، نزيد هنا كيوي،
باش يعطيني لا كولور. بالنسبه للورد صافي، الزواق كيبقى على حساب كل واحد كيفاش بغا يزوق. هنا غادي نزيد هاد لي سمارتيس. فوالا هذه النتيجه النهائيه ملي كملت لا ديكوراسيون ديال الكاطو دانيفرسير، كاطو ديال نمبر كيك. دونك فوالا كنقدروا نزوقوه باش ما بغينا، بلي فروي بلي بونبون. المهم داكشي اللي كنفضلو، و بليتو اللي كيفضلو لي زونفون. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك بلي كومونتير، وتبارطاجيو القناه مع الاحباب والاصدقاء. ودابا ما بقى ليا غير نودعكم ونقول لكم على بروشين فوا ان شاء الله. مع السلامه.